اسمي الحركي برخدان ولات، واسمي المدني محمد عمار غازي. اسم ابوي عمار، اسم امي وفاء. عندي اخت وحده واخين.